جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم. هذا السائل يسأل عن الإبرة التخديرية، هل هي من المفطرات وإذا أدرجت في الوريد في النهار؟ الإبر أنواع. النوع الأول الإبر الموضعية المخدرة التي تستعمل للموضع لتخديره عن الألم أو للاختبار، اختبار الحساسية، وهذه لا تفطر قولا واحدا، إلا يعني قول ضعيف جدا، لأن هذه لا تصل إلى الجوف بأي حال من الأحوال. ومن ذلك مثلا الإبرة التي تضرب من أجل تخدير اللثة من أجل الأسنان، أو تضرب مثلا في موطن من أجل الجرح أو نحو ذلك، فهذه لا تفطر. والنوع الثاني الإبر التي تعطى في العضل وليست مغذية، فموضع ضربها هو العضل، وشأنها أنها ليست مغذية، مثل الإبرة التي تعطى من أجل خفض الحرارة، الإبرة التي تعطى من أجل خفض الحرارة فتضرب في العضل، فليست في العروق ولا تغذي، فهذه أكثر العلماء على أنها لا تفطر، أكثر العلماء على أنها لا تفطر. قالوا لأنها ليست في منفذ وليست في معنى الأكل والشرب. والذي يظهر لي والله أعلم أنها تفطر، لأنها تحمل مفطرات، فلو أن ما في الإبرة شرب مع الفم لقلنا بأنه أفطر، مع أنها لا تغذيه، لكن هذا السائل مفطر، وثبت أن ضربها في العضل يصل إلى الجوف، ولذلك أحيانا تضرب في العضل فيشعر بها الإنسان في المعدة مباشرة، ويشعر بفوح الإبرة والمادة الموجودة في الإبرة في داخل جوفه، فما دام ذلك كذلك فإنها مفطرة. ولا يشترط في المفطر أن يكون مغذيا. ألا ترون معي يا إخوة أنه لو أن إنسانا أخذ حفنة من ملح فسفها، هذه لا تنفعه شيئا بل تضره، يشتد عطشه جدا، ومع ذلك يقول العلماء إنه يفطر. اترك هذا. لو أخذ حفنة من تراب وابتلعها فإنهم يقولون إنه يفطر، مع أن هذا التراب لا يغذيه بل يضره ويجف معه حلقه، ومع ذلك قالوا يفطر. إذن العبرة بوصول المادة لا بكونها مغذية. والعضل منفذ تصل معه المادة إلى الجوف وإن كانت أبطأ من الوريد. والنوع الثالث الإبر غير المغذية التي تضرب في الوريد، هي ليست مغذية، هي معالجة، وتضرب في الوريد في العروق، فهذه أيضا اختلف فيها العلماء، وإن كان القائلون بأنها لا تفطر أقل من التي قبلها، وقالوا إنها ليست من الأكل والشرب ولا في معنى الأكل والشرب فلا تفطر، والراجح أنها تفطر، لأن هذه مادة تصل إلى الجوف عن طريق هذه العروق، فتكون مفطرة على الراجح. يبقى النوع الأخير وهي الإبر المغذية، كالمحاليل التي توضع في المحلول
وتضرب إبرة في العرق ويتغذى الجسم بها ويتروى، فهذه مفطرة باتفاق العلماء، والقول بعدم تفطيرها شاذ ساقط. فهذا حال الإبر، واجتنابها بالكلية للصائم أولى وأحسن له، على الأقل يطمئن قلبه. لكن إذا احتاج فكانت الإبرة موضعية فهذا لا يضر صومه، وإذا لم تكن موضعية بل كانت تصل إلى الجوف بأي طريق من الطرق فإنه معذور، ولكنه يكون قد أفطر، وعليه أن يقضي ذلك اليوم على الراجح في جميع الأنواع التي ذكرنا عدا الموضعية.